كفيل جل جلاله غافر لنا رب معين إنا لنا فاستجب آمين. ليس لنا سواك من يحمينا
اللهم افتح على أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انصر أمة سيدنا محمد اللهم مكن
اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم أعد أمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم اغفر أمة سيدنا محمد اللهم احفظ أمة سيدنا محمد اللهم احفظ أمة سيدنا محمد اللهم اغفر أمة سيدنا محمد اللهم فرج أمة سيدنا محمد اللهم ارض عن أمة سيدنا محمد اللهم واجبا وعلاها وعاجبا أعداها وبلغها من الفتح المبين والوسع العزيز في كل زمان ومكان اللهم أعلم بها شرعك القديم ودينك النبي وأدم عزها وإلها إلى يوم الدين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم واتوب علينا إنك أنت الغفور الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين والحمد لله.